السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا واحد الفيديو اللي هو فيديو جديد على هاد السيارة هادي اودي A3 اللي هي الموديل ديالها شهر اكتوبر 2022. هاد السيارة ها هي كما كتشوفوا، سمحوا لي نريكلو هاد السيارة كما كتشوفوا ها هي السيارة. صراحة هاد اللون كيعجبني، في احسن couleur في هاد السيارة هو هاد الزرق هذا. وعلاش كتشوفوا هكذا؟ هذه ال S-Line ال série اللي كتجي العامرة ولكن ما فيهاش السطح، هذا هو l'option اللي ناقص فيها. السيارة ها هي، شوف تبارك الله فيها toutes options، شوف pare-chocs اللور كيف كيجيو. والمفاجاه ديال هاد السيارة هادي ال kilométrage ضربه كنظن 86000 89000. ها هي هاد الديوان اللي شاعلين فيها، هذه التسمطه عادي، frein à main، وداك الضوء في الوسط اللي كتشوفوه غادي نشرحوا هذا ولا هذا بحال بحال. هادو ملي كتكون شي رويضه ناقصه هواء كتشعل هاد الضوء automatiquement. والاغلبيه طوموبيلات المزادات تقريبا واحد 50 ولا 60% كنشريوهم بهاد الضوء حيت كيبقاو واقفين بزاف، donc كيبقاو ينقصوا لهم الروايض. السيارة هذه تبارك الله رائعة رائعه، كتعجبني هذه السيارة صراحة وعجبتني، وغدا غادي ندخلوا عليها ونعمروا عليها ان شاء الله نقدروا نديوها. والثمن دابا بدا هو اول البارح بدينا كنعمروا عليها، بدا هو بدا ب 15000 وصلنا لنهاية 18500، ولكن ما غيفوتش 21، الطوموبيل ما غتفوتش 21000 اورو. وهادو الناس اللي في اوروبا، والناس ديال المغرب 21000 ناقص 22% اللي هنا عندنا في ايطاليا. هنا في ايطاليا كنقصوا 22%، والناس المانيا كينقصوا لهم 19% اذا غتخرج طوموبيل من شي دولة برا الاتحاد الاوروبي. تبارك الله السيارة غزاله تبارك الله ما شاء الله، كيحمقوني انا السيارات هادو، خصوصا هاد 35 لتر 150 الخيل. عرفتي الموطور هادو احسن موطور اللي كاين في الديزل. شوف الجوانت ال S-Line، ديك الفرديات ال S-Line، ديك ال gris هذاك كامل ملي كتكون ال S-Line. شوف تبارك الله روايد ما شاء الله، شاد الخبرة ديالها كلشي عندنا، اصلا كنشوفوها حتى من مدينة وداك الشيء. هاد السيارة هادي بالنسبة للناس غادي نعاودوا الناس ديال اوروبا غادي تبقى ب 21000 اورو، والناس اللي باغيين يدونوها المغاربة ديالنا اللي بغى يديها للمغرب يدونها ناقص 22%، اذا 21 ناقص غديروا 17000 اورو، 16800 هكذاك. شوف تبارك الله اي جرحه كيرسموها لنا، حيت هذه اتفاقية كما كنقولوا دائما، اتفاقية ديالنا دائما مع هاد الشركات ديال المزادات سانين contratto بيناتنا. اي نبشه ها هي في الارض اللي تحت ال pare-chocs، اي نبشه اي جرده خصها تصور. اذا ما تصوروش وجينا حنايا باش ناخذ الطوموبيل ولقينا فيها شي جرده ولا شي ضربه ما شفناهاش وما مكتوباش، بالعكس هما كيخلصوا لنا. ديك الساعة كنتفقوا اول حاجة ما كنديوهاش من parquet في الوقت اللي كنخرجوا الطوموبيل، كيما عملنا لكم على ديك الفورد ال ST-Line لقينا فيها واحد الضريبة صغيرة ولكن ما كنهضروش مع الصراحة كنميكو، حيت صراحة واحد البلاصة كترزق من الله عاود، فهمتي يعني كتميك فهمتي. والعلم ديالكم الناس اللي باغيين يدونوا ولا شي حاجة، الديوانه ديالها هي هذه، غادي نمشيو، هي هذه هي 12 مليون و600، 12000 اورو. غادي نمشيو نديرو واحد التصليله على ديك السيارة ديال البارح اللي البي ام اللي عمرنا فيها، سمحوا لي. هي هذه السيارة باقي كما هضرنا، بقى السيارة في محسوب علينا، حنا هما رقم واحد دابا في المزاد. ونشوف الثمن هو هذا، باقي حنايا هما اللي باقي في الراس كيتسمى بهذا الثمن. وادعوا معنا شبوا بهذا الثمن، والله الله يسخر من كل واحد. غادي نشوفوا واحد الطوموبيل زعما الصراحة عجباتني، واحد البورش ماكان اللي هي هذه السيارة. السيارة الصراحة عجباني بزاف صراحة، هذه الموديل 2017، سيارة رائعة الصراحة. سيارة ديزل، والثمن ديالها هو اللي غادي يعجبنا كاملين، وان شاء الله اليوم معنا عاود هذه تكون في النصيب ديالنا ان شاء الله. هذه في الغد ان شاء الله يكون المزادات ديالها. وكدوز بعض الاسابيع كيدوزو كتشري طوموبيلات وسبحان الله التيسير، وبعض الاسابيع كيدوزو كيكون المزاد المنافسة كثيرة، ما كنعرفش على حسب كل واحد على حسب التوقيت وعلى حسب، ونطلبوا من الله الخير وان شاء الله ما يكون غير الخير. هضرنا على كل شيء، هضرنا على الاودي ديالنا اتريس، هضرنا على البي ام اللي غادي نشريو ان شاء الله اذا بقات في التيسير واذا بقات في الرزق ان شاء الله. هاد السيارة هادي، هضرنا على الاودي. هاد الفيديو هذا كان باش تعم الفائدة على كل شيء، ولا الوحيد يعرف سواء الناس اللي privé، الناس اللي عندها الخدمة ديالها وكتبغى تشري طوموبيلات، ولا على الناس ديال التجارة. علاش باب وحده زايدة يتعلموا منها احسن ما يكونوا، ما تكون باب زايدة احسن ما يكون باب ناقصه. شفت واحد ال commentaire قريته للاسف، اللي هو كيقول لك واش كتفتح الناس العينين ديالها على السيارات، على الديوانه. كنتمنى ما يكونش هذا السيد كيبيع ويشري، حيت باش ما ينقصش من السمعة البيع والشرايه اللي كنحترمهم انا بزاف، وكل واحد عنده خدمته، راه البيع والشراء هو خدمة ومن احسن الخدمات. حنا ما كرهناش العالم كامل يكون فتح عينه، خصوصا هنا بعدك في اوروبا كتلقى كلشي كيعرف تبارك الله. وفي نفس الوقت البيع والشراي كيف بحال واحد الضمان على السياره، يعني واحد ما عندوش الوقت، خدام، كيفاش غيفتش على طوموبيل، كي غيقلب عليها؟ هذاك اللي يبيع ويشري هذيك هي الخدمة ديالو، سواء في الديور، سواء في الطوموبيلات، سواء في اي حاجه، واحد ال service كيتقدمو وكيخلص هو راس مالو، وهادشي اللي كاين. نطلب من الله الخير ونطلب من الله التيسير ان شاء الله. غدا ان شاء الله نشوفوا واش خدينا ديك البي ام ولا ما خديناهاش، وغنشوفوا واش البورش غادي ناخذوها ولا ما ناخذوهاش. وصلنا لنهاية الحلقه. اي حاجه، اي سؤال، اي استشارات، كتبوهم لي في التعليقات. كنتم مع مزادة ايطاليا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.